بيوم من الايام طقس كان برا تلج، هوا برد، قاعد وعم بكتب شو صار معي اليوم. مرق الوقت وعيوني صاروا يناموا. حلمت اني بغير دني وبغير بلد، الناس ما بعرف حدا منهم. بجرب احكي لأسألهم انا وين، ما بيطلع صوتي. بتطلع فيهم بكفوا طريقهم. في يوم انا كنت ماشي من شارع الغرام، قابلت اتنين حبايب في صمتهم كلام، وفجأة رن التليفون وعيت. أخذت الأبراي، المخابرة دولية، رديت. ألو، مين؟ صوت صبية تسألني ربيع؟ قلت لها لا مش ربيع. قالت لي آه عفوا، عم بطلب خيي ربيع. أنت مين؟ عفوا، عم تلفن بوقت مؤخر. ومد الحديث، بعرفت أنها بالبرازيل، صلى زمان عم تتعلم، سافرت والهيئة ما بدها ترجع. سكرت الخط بعد ما أخذت رقم تليفونها وعدت أتصل فيها. رحت تنام بس ما قدرت. أخذت لي عقلي، كل تفكيري، حبيتها، مهضومة، حلوة ضحكتها، طريقتها بالحكي، يا ريت مش هالقد بعيدة. مرق الليل وطلع الضو، فتحت عيوني وكأنه اللي صار معي حلم من أجمل الأحلام. وعيت عم فكر فيها، بدي أحكي معها، بدي سلم عليها، بدي تلفلها، بدي إلا بونجور. رفعت السماعة، طلبتها، كنت عم برجف، ردت، ردت بصوت الدافي، سكتت. حلفتش اني الثانية في بعدي سنة، لو ما امنتش اني الجنة في حضني انا، ما بقاش انا. تلبكت، ما عدت اعرف شو بدي اقول. هديت حالي، قلت لها تسمحي لي قلك بونجور. ضحكت، ضحكت وقالت لي عنا مساء الخير هلأ، بس بكل الأحوال thank you لأنك اتصلت. وقتها يمكن الدنيا بطلت تساعني. شو عم بصير معي؟ مغروم؟ بحبها؟ مستحيل، بعد ما بعرف كيف شكلها ما فرقيني معي. حاسس شي جواتي، شي غريب. أول مرة بحس هيك. لو كنت بتعرف إيه معنى الشوق والإحساس، لو كان لك قلب وبتحس بأحزان الناس. خلصت حكي معها، سكرت الخط وبعدني عم فكر فيها. معقول أنا مغروم؟ لازم شوفها. تاني يوم رجعت حكيتها وطلبت تبعت لي صورتها على الانترنت، وانا بعثت لها صورتي. واول ما شفت الصورة حسيت تحدي. بعترف قدام عينيك من
النهاردة انا عمري ليك بعترف قدام عينيك. من النهاردة انا عمري ليك. فرحتي ما عادت تنوصف، حلوة، عيونها بيحكوا، شعرها، ابتسامتها. ما عم صدق اللي عم بيصير معي، عم بتعلق، عم برجع حب من جديد. ما بتفرق معي حتى لو كانت بعيدة، أنا مبسوط، حاسس رجع قلبي دق من جديد. ومرقت الأيام وبينا نحكي سوا، حتى تعلقنا ببعض، صارحنا بعض، حلمنا سوا، بكينا سوا، ضحكنا سوا، وصرنا نعرف أدق التفاصيل عن بعضنا. بس المشكلة كانت إنه كل يوم عذابنا عم بزيد. اشتقت لك، انت بعيدة عني، يا ريت في يكون حدك هلأ، اغمرك، حبك، عيش معك. تصور انك اخر مرة رح تندهلي ورد عليك، اخر مرة تلمح وجهي عم بيزهر بعينيك. قررت سافر، روح شوفها، اوعى تسافر، التقي فيها، عيش المغامرة. حكيتها، خبرتها ووافقت، حضرت اغراضي، مش مصدق، ساعات قليلة وبلتقي فيها. وصلت الطيارة على المطار، كل الوقت كنت عم فكر شو بدي اعمل اول ما اشوفها، بغمرة، بلا بحبك، بركع قديمها، بعطيها الوردة، بحس رح ابكي لما اشوفك، انت نص التاني. كنت بعيدة عني وهلأ رح نكمل بعض، حنكفي سوا، هلأ رح أعرف قدي بحبك وقدي أنت بتحبيني. نزلت من الطيارة، أخذت أغراضي وأنا وطالع حسيت بعيون ما عم بتزيح عني. طلعت، وقفت، بدي أركض، وجري ما عم بيحملوني، بدي صرخ، صوتي ما عم بيطلع. تركت أغراضي بالأرض، صرخت بحبك، بحبك. وركضت، غمرتها، ما تركتها وما تركتني، وبقينا نبكي على كتاف بعضنا. اشتقت لك، بحبك، ما رح ابعد عنك. وين الحب؟ ما حدا بيعرف وين مخبى، ما تفتشوا عليه، خليه هو يلاقيكن، بس المهم انكن تآمنوا فيه.